السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي للجميع، تحياتي للمتابعين، تحياتي لجميع المحسنين والمحسنات، جزاكم الله خيرا، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. الحمد لله. اليوم عاوتاني كنحطوا الرحال بالضبط بواحد المدرسة العتيقة اللي يلاه بدات، اللي غتشوفوها ان شاء الله. وصراحة اهل الدوار كنشكرهم على هذا العمل اللي قاموا به. الحمد لله، هادشي كيفرح بصراحة. حنا كنتواجدوا بالضبط بجامعة اولا اقليم ازيلال. هنا كنتواجدوا واحد المدرسة اللي يلاه تنشات، والحمد لله يلاه بداو الناس ديال الدوار وقدموا هاد المسائل بارك الله. وكاين الطلبة وكاين الطالبات اللي غتشوفوهم ان شاء الله. كنفتخر بهاد الساكنة هادو، لان قلال بحال هاد الدور اللي كتمشي لهم كتلقاهم خدامين ودايرين المجهودات باش يقراو ولادهم ولاد الدواوير اخرين. هذا في هاد المدرسة هذه اللي غتشوفوها ان شاء الله. كنتمنى من الله يوفقنا ويوفقكم جميعا باش ان شاء الله نلبيو هذا الطلب ديال هذه المدرسة هذه. جزاكم الله خيرا، تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. وهانتم هذه هي المدرسة يلاه بدات، هانتم الحمد لله. بغينا ان شاء الله باش هذا الخير يكمل، يكون فيه يقرا فيها الطلبة ويكون لائق لحفظ القران. اذا غنبداو لكم ان شاء الله. قبل ما ندخلوا عند الطلبة غنبداو بالمراحل. معنا الناس ديال شي الناس اللي مكلفين بهذا الخير هذا، ومعنا سي حسين المعلم ديال سميتو ديال هذه البلاصة اللي كيبني. سي حسين جزاك الله خيرا. انا كنشكركم بعدا، اولا كنشكركم هذا الدوار ديال سميتو يسقيمه بهذا المشروع هذا. غتعطيني فين وصلتي في الاشغال دابا، فين وقفتي اللي بقى لك دابا في هذه الاشغال في هذه البلاصة هذه؟ الله يجازيك بخير. حنا دابا ان شاء الله خاصنا الحوالي ان شاء الله المراحل. هاد المراحل ديال من السي؟ ديال البنات ان شاء الله. ديال البنات غتسبقهم هما الاولين. هما الاولين ان شاء الله. علاش غتسبقهم هما الاولين؟ حساب البنات دابا كاين الطلاب الوحيدين اللي كاين هنا ديال كيمشيو الدراري كيدخلوا فيهم. كيدخل مع الدراري وقلنا ان شاء الله دابا هي فين كيمشيو مع الدراري؟ في المسجد. اذا خاصو يتحيدوا كاع الدراري والبنات من المسجد، يبقى مسجد ديال الساكنة، تبقى هذه المدرسة بوحدها للطلبة. اذا بسم الله ورينا شنو فين غادي، اش باقي لك هنا السي، اش خاصك؟ السي ان شاء الله الحمد لله نكون بخير. يجور باش من الوسط وان شاء الله والكراسه ديالهم ان شاء الله والمرطوب المهاكل بالمرطوب المرطوب ان شاء الله. انت كتشوف ان شاء الله. جزاكم الله خيرا. وحتى نتوما زيد واش اخر باقي دابا فين غنمشيو دابا؟ وهنا شنو غدير فيه؟ ان شاء الله الكوزينة. بسم الله. هنا ان شاء الله الكوزينة. الكوزينة الكوزينة ان شاء الله كلها هنا ياك؟ كلها ان شاء الله. صالون ياكل فيه الدراري على صالون الماكلة وسميتو. وان شاء الله الا مكتوب ان شاء الله نقسم واحد البلاصة هنا ديال الخزين ان شاء الله. ديال الخزين ان شاء الله. ان شاء الله. اذا غادي خصنا الياجور باش تقسم هنا بيت الخزين ديال الخزين ان شاء الله. وهنا غيبقى كله صالون. يبقى كلها صالون ان شاء الله. اذا انتم المحسنين كلشي الله يجازيكم بخير، والناس اللي ساهموا في هذا الخير هذا حتى هما الله يجازيهم بخير. هذه مدرسه ديال اهل الدوار اللي خدموا فيها الله يجازيهم بخير، وشكر المحسنين والمحسنات اللي ساهموا في هذا الخير هذا. الله كما فرحوا هاد الناس الله يفرحهم. اذا شحال من طالب اللي عندكم هنا من غير ديال الناس ديال الدوار دابا 30 من غير ولاد الدوار؟ ديال الدوار جي 80. 80 ما شاء الله عليكم. اذا غنمشيو نشوفوا دابا عند الطلبة. دار هنا السي الحسين، هنا شنو كديروا هنا؟ كنقراو البنات. البنات. باقي ان شاء الله نطلبوا المحسنين والمحسنات يتعاونوا معنا نقدوا هذه الساحة ونديروا الصور لهذا الشيء باش الطلبة ديال اللي كيجيو لهنا حتى الناس ديال الدوار باش ما يقولوش راه الناس الطلبة كيخرجوا لا سميتو، فهمتي؟ ان شاء الله. اذا انتم كتشوفوا الاخوان ها هما ما شاء الله. صراحة والله هادشي كيفرح ما شاء الله ما شاء الله.